Culture ديال التواضع هي اللي كتخلي مثلا l'artiste marocain كيبقى قريب من الجمهور، قريب من الصحافه. La question, elle est très، ما عرفتش كيفاش ن composer ها لك، ولكن راه غتفهمها. تكلمتي على l'industrie musicale، ولكن انت غايب على les radios marocaines. انا sincèrement, j'aurais aimé que les chansons ديالك يدوزو عندنا في الراديو. واش est-ce que c'est un souci ديال culture underground هي اللي طالعه الخدمة ديالك، او لا c'est un souci par rapport à toutes les radios ديال المغرب، ما كاينش دراغانوف، ما كاينش d'autres artistes؟ سي عدنان، ميرسي. شكرا، شكرا بزاف. اخويا، ما عرفتش نجاوبك على السؤال الثاني ومن بعد فكرني بالسؤال الاول. ولا خدام ولا جوج؟ Donc pour la deuxième question، علاش حنا ما كاينينش في les radios ولا ما عرفتش، الصراحة هذا ال fight هذا كان عندنا في 2017، 15، 16. دابا الصراحة كنعرفوا باللي زعما la radio اللي ما دوزاتش الموسيقى ديالنا، زعما راه c'est pas un gros plus اللي غادي يطرا، زعما ماشي شي حاجة كبيرة غتوقع. نظمنا واحد الوقيته على BMDA، على المهم نظمنا شوية الطريقة ديالنا زعما باش ان المسائل تكون قانونية ويكون داكشي هذا. Donc je pense qu'on a débloqué aussi un truc في ديك الوقيته et voilà. Par la suite، الصراحة c'est pas une guerre اللي غادي spécialement pour les radios. زعما الموسيقى ديالنا، زعما ما انا شخصيا je pitche aucun de mes morceaux les radios، ما كنصيفط حتى شي disque ديالي، زعما انا l'équipe ديالي انا. Après ما عرفتش ال label واش كيدير هادشي ولا لا، mais انا شخصيا ما عمر صيفط، زعما depuis longtemps ما بقيتش كنصيفط للراديو ولا نهضر في الراديو. زعما si je suis invité، راه je ما كن décline يش داكشي، كنمشي avec plaisir. Mais voilà، زعما الا ما كناش في الراديو bah c'est cool، ماشي مشكل. زعما حاليا زعما ما كناش في التلفازه، c'est cool، pas souci. زعما OK، هذه واحد كيما قلت لك، هذه 2015.